بيان. دونك دابا ادرس تغيرات اف على ار ثم ضع جدول تغيراتها. بيان. دونك سؤال يعني بسيط كذلك. دونك لاحظوا معايا مزيان، ادرس تغيرات اف على ار ثم ضع. دونك نحاول ندير كلشي في جدول واحد، نديرو هنا اوكي باش نحتفظ به. نحاول نديرو في الاسفل هنا باش نحتفظ به من بعد باش يبقى عندي متفقين. دونك لاحظوا معايا مزيان ان اف بريم كتكتب على شكل جوج دالتين، هادي وهادي نساو 4 حيت 4 موجب ما عنديش مشكل. متفقين. دونك نحاول ندير الخانه الاولى، الخانه الثانيه، ونزيد واحد الخانه اخرى. متفقين. ياك هنا بيان سور اكس كينتمي لار، يعني هنا موال انفيني بليس انفيني. اوكي. بيان سور هنا واحد ناقص اكس مثلا، هنا بيان سور اكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد. متفقين. وبيان سور هنا غنديرو اف بريم يعني اف بريم دو اكس. هنا بيان سور اف دو اكس يعني كيفاش غتكون منحنى الداله اف دو اكس. بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان ان واحد ناقص اكس كيتنعدم في واحد، يعني واحد مثلا من صفر نديرو هنا واحد مثلا يعني كيتنعدم. متفقين. اكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد كيتنعدم في الصفر، دونك كيتنعدم. متفقين. بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان ان بيان سور انا مثلا نقط خمسة. شوف معايا مزيان ان بيان سور فاش كيكون اكس ينتمي الى ناقص ما لا نهايه صفر، كيفاش كتكون هادي او ناقص ما لا نهايه واحد، كيكون بيان سور هادشي موجب. علاش؟ حيت بيان سور ناقص اكس غيكون اكبر من واحد، دونك يعني غيكون هنا موجب. متفقين. هنا موجب هنا موجب، وهنا بيان سور سالب. متفقين. بالنسبه لاكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد امتى غادي يكون موجب؟ بيان سور لا كان بيان سور اكس ما بين بيان سور لا كان اكس سالب، يعني سالب غيكون وي موجب. دونك لا كان اكس سالب دونك يعني كيفترض ان ناقص اكس غيكون موجب، دونك هاداك الشيء غيكون اكبر من واحد، يعني هنا بيان سور غادي يكون موجب، هنا غيكون سالب. متفقين. يعني ان فوا كيولي بيان سور اكس موجب قطعا كتولي ليكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد سالبه. متفقين. بيان. اي بيان سور الجداء ديالهم كيعطينا بيان سور اشارات اف بريم. دونك زائد في زائد تعطيني زائد، زائد في ناقص تعطيني ناقص، وناقص في ناقص تعطيني زائد. متفقين. دونك دابا نرسمو بيان سور رتبة الدالة اف. بيان سور اللي كانت زائد دونك عندنا زائد يعني تزايدية، عندي ناقص هنا يعني تناقصية، وبيان سور عندي هنا زائد دونك تزايدية. بيان سور عندي جوج ديال النقطتين اللي بيان سور غادي يكونوا عبارة عن مقارب أفقي، يعني في الصفر. دونك اف دو صفر شحال غيساوي اف دو صفر؟ غتساوي صفر. انتبه هنا اف ديال واحد دونك واحد هنا، دونك هنا بيان سور واحد دونك غتعطيني بيان سور دونك خليها اف دو واحد من الأحسن، حيت بيان سور لما كنعتقد غادي تبقى لي اكسبونسيال ناقص واحد دونك ما عرفناش نحطو اف دو واحد هنا. متفقين. بيان سور في بليس انفيني لقيناها بليس انفيني لا ليميت ها هي، وفي موال انفيني لقيناها موال انفيني. دونك هذا هو جدول التغيرات. متفقين. بيان. دونك سؤال بسيط. هذه هي بيان سور باء متفقين. تيا دونك خصني يكون يبان مزيان شويه، ولكن مهم ماشي مشكل. بيان. دونك دابا جيم بين انه يوجد عدد حقيقي وحيد الفا في 3 على 2 بحيث ان اف ديال الفا كتساوي صفر، ناخذ اكسبونسيال 3 على 2 كتساوي 4.5. دونك عطاوك هادي. بيان سور بالنسبه لهذا السؤال غتستعمل مبارنه القيم الوسيطيه. دونك شنو كتقول لنا مبارنه القيم الوسيطيه؟ الا كانت بيان سور اف ديال 2 مثلا و اف في اف ديال 3 على 2 سالبه قطعا، اوكي، فانه يوجد واحد الفا يحقق اف دو الفا يساوي صفر. متفقين. بيان. مي هنا قال لك يوجد عدد حقيقي وحيد، دونك باش تكون هذه الوحدانيه خاص تكون بيان سور اف راتبه قطعا في هذا المجال هذا. متفقين. بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان، يعني سؤال بسيط بزاف. دونك جيم 2 جيم
بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان، غنحسبوا بيان سور اف ديال 3 على 2 شنو غتساوي ليا. اف ديال 3 على 2 بيان سور غنعوض هنا، يعني 4 في 3 على 2 يعني غتبقى ليا 6 مباشرة. بيان سور ليكسبونسيال ناقص 3 على 2 شحال؟ دونك هما نقدروا العكس، دونك غتعطيني هنا 1 مقسومة على، حيت ليكسبونسيال على 2 يعني غتهبط لتحت هادي، متفقين؟ دونك تعطيني 4.5 زائد 1. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا هادشي، حيت فريمون يعني غير كالكي. اكس هي 3 على 2 يعني هي 3 على 4 مباشرة. بيان سور ناقص 1. متفقين؟ لاحظتوا معايا تقريبا هادشي كامل موجب. دونك نحاولوا نوحدوا المقام، ماشي مشكل. 6 في، دونك هنا بيان سور 4.5 في 4، هنا بيان سور غنضرب في بيان سور 4 زائد 4 في 3 في 4.5 يعني 3 في 4.5، هنا ناقص 4 في 4.5. دونك يعني هادشي كيساوي هادشي، غير بيان سور حنا مباشرة نقول لكم واش موجب ولا سالب، متفقين؟ بيان. دونك 6 في بيان سور، حيت ممنوع عليكم على الحاسبة داكشي علاش، متفقين؟ دونك بيان سور هنا 4.5 في 3 دونك يعني 15 12 13 دونك 13.5 زائد 4 يعني 17.5، وبيان سور 4 في 4.5 دونك غتعطيني 5 في 4 يعني 20، 4 في 4 16 18. دونك يعني سالب عفوا، دونك هنا ناقص 18. إذا سالب هادشي مقسوم على هاد العدد، دونك سالب. دونك مباشرة اف ديال 3 على 2 سالبة، متفقين؟ نحاول نمسح صيد، دونك نمسح هادشي حيت ممحتاجينوش، غير بغيت نبين لكم بأنها سالبة، متفقين؟ هادشي سالب يعني سالبة. و اف ديال اش؟ ديال 2 شحال تساوي ليا؟ اف ديال 2 على ما كنعتقد غادي تكون موجب، سينو ما هادشي خطأ. دونك اوكي، دونك اف ديال 2 كتساوي تقريبا هنا 4 في 2 يعني 8 مضروب في ليكسبونسيال ديال ناقص 2، كنعوض غير في اف، اتونسيون اوكي، زائد دونك هنا بيان سور 2 دونك غتبقى لي 1 ناقص 1، دونك هذا غيتختزل معايا، دونك غيبقى لي بيان سور 8 ليكسبونسيال ناقص 2 دونك موجب، هادشي موجب، دونك يعني هو اف ديال 2 موجب، متفقين؟ بيان. دونك يعني لقيت واحد سالب واحد موجب صي. دونك اذا لدينا بيان سور اف متصله على ار، يعني متصله على هذا المجال هذا، متفقين؟ لدينا اف متصله على المجال 3 على 2 لانه متصل على ار، وبما ان اف ديال 3 على 2 مضروب في اف ديال 2 سالب قطعا، اذا حسب مبرهنة القيم الوسيطية، دونك لو تيرم دي فالور انترميديير، دونك بيان سور يوجد واحد الالفا كينتمي لهذا المجال مفتوح، حيت عندنا هنا اصغر قطعا، متفقين؟ 3 على 2 بحيث ان اف ديال الفا كتساوي 0، متفقين؟ بيان. مي واش كملنا؟ نو، قال لك عدد حقيقي وحيد، دونك بيان سور باش نبينو بان هذا العدد حقيقي راه واحد، دونك جو سامبلومون خصني نبين بانها رتيبه قطعا على هذا المجال، دونك خصني نبين رتيبه قطعا على هذا المجال، بما ان 3 على 2 ضمن هذا المجال، متفقين؟ واحد زائد ما لا نهايه، اذا اف رتيبه او تزايديه قطعا، بيان سور ها هي، لاحظوا معايا تزايديه
قطعا على المجال هذا، يعني 3 على 2، وبالتالي فإن بيان سور ألفا واحد. متفقين صافي، يعني غنوجدو واحد حيت ما يمكنش، حيت بيان سور هاد المنحنى ديالها غيقطع مرة واحدة محور الأفاصيل في هذا المجال. متفقين، يعني ألفا غنلقاو مثلا هنا، غنلقاو بيان سور الدالة كتنعدم في هاد الألفا. متفقين بها، غنلقاو بيان سور ألفا واحد تو سامبلومون، يعني هادشي اللي كاين في هاد السؤال، يعني بسيط بزاف. بيان، دونك شنو تكونوا فهمتو معايا؟ كنستعملو بيان سور مبالغة منطقية وسيطية، وكنستعملو كذلك رتبة الدالة. اوكي، يعني خص تكون رتيبة قطعا، يعني اف تزايدية قطعا على هذا المجال. متفقين؟ بيان. دونك د تحقق ان اكسبونسيال ناقص الفا كتساوي 1 ناقص الفا على 2. دونك بكل بساطة نقدر نديرو لكم هنايا، نكتبو هنا ماشي شي سؤال اللي صعيب. اوكي، دونك غير نمسح هادي. دونك بيان سور د، دونك لاحظوا معايا مزيان، غنعوض بيان سور ب الفا. دونك اف دو الفا كتساوي صفر. دونك يعني هادشي باش كيقولك تحقق، يعني كيعطيك سؤال فابور، يعني مجاني. دونك كتعوض، يعني غتعطيك 4 الفا في ليكسبونسيال ناقص الفا، اوكي، زائد 1 في بيان سور الفا، يعني الفا على 2 ناقص 1. شنو كيساوي هادشي؟ كيساوي صفر. 4 الفا بيان سور، اكيد ان بيان سور الفا تخالف صفر، لأن بيان سور ألفا تنتمي إلى المجال 3 على 2. دونك يعني ألفا تخالف صفر، بما أن ألفا تخالف صفر، لأنها بيان سور لأنها تنتمي إلى هذا المجال، بزيتوها لأنها تنتمي، إذا هادشي يخالف صفر، يعني غيبقى لي هادشي هو اللي كيساوي صفر. عدي الجداء، أوكي، يعني هادشي كيساوي صفر، يعني مباشرة ليكسبونسيال ناقص ألفا ناقص ألفا كتساوي 1 ناقص الفا مقسوم على 2. دونك هادشي اللي بغا نعم تقدروا ديروا هنا، لان قلت لكم الفا محصور ما بين 3 على 2 و 2. بيان، دونك يعني اسئله بساط كيف ما شفتوا، يعني بصراحه كانوا يعني الاسئله بساط بزاف. دونك نمسح ونكملوا بيان سور في الجزء الاول، اوكي، من هذا التمرين. بيان.